هو اسمع هادي، كاينين دابا شي وحدين حاليا كاينين في البرلمان، ودابا هما في المعارضة، ومن قبل كانوا في الحكومة. ايوا تصنت مزيان، ملي كانوا في الكرسي كانوا ساكتين كيسمعوا المعارضة وما داروا والو، ودابا مني ولاو ماشي في الكرسي، هما راه في الكرسي الاخر ديال البرلمان حتى هو كرسي، اش تيقولوا؟ اودي المعيشة ديال المواطن تدهورات، يا ودي وتازمات واكثر اكثر بكثير مما كانت عليه، ودابا خصكم تقوموا بالواجب، ودابا خصكم ديروا، ودابا خصكم تفعلوا، وراه هذه ماشي حياة، والمواطن كيعاني من الغلاء. ايوا منين ترجع عاوتاني للكرسي زعما انت عاد تحل المشكل، كلكم بحال بحال.